كتعنا قلي بيني تمسا سال لنا قال كثير أبوي أوا مشو يا طيب ولا أخي كذا عطونا أكاونتنا قال لي ما عارف هذا نشي لا كنا قرقي حباب له غدانكي غدانك حباب له الشحف تعبنا لا قد شر شويه يما قوم وذكر لك يس يا لا شغل قال ما لا ترى نقرا قد ما ناشي صار هذا قد سنه انا ترى سرعات قال كان قال بلا يا قد ما صار لك اجل هو وزيت بيك له بعد هنا فرشنا ودينا هنا خلاص ودينا هنا ابغى ارجع هذا حجوس يقربت ما نسيتنا دام من هنا صار ناشي بزح طمات لك بزح راي لك بزح نقرا لك سلام بترفع كم والله ولا كيف قالوا مان برو هذاك كبر فاميليا تاب كبر بيرا كلها هم اللي قاموا تاب كبر تاب كوبلنا كبر كا تاب كوبلين كبر لا ودي ما عارف كبرتي كلها قاموا يجيو هذا ناتي إياه أكر ما أملا ودخلنا عمتها ناتي الخان عادة الله يبو أنا نايزخون ها أنا نايزخون سوايكم كن بحكي لك أحب سوايكم ناتي يا ناتكات ناتعيني زغرا ما عبدني إيش عبدني خذ عادي معك ولا عادي هو ناتي تكون دلي مش ناتي أخذت من أمي ناخذ زارة دلغي كيفي تاع إنك برادري ما عارف أبي أجري خدنا برموني من جنب ساقي أطاف الساوي تنجي تنبي تعرف كيف عارف أطاف الساوي بالجنة نبي برجلنا تنجي يا برجنا أحمد أنا دي قال برجنا والعسرة أحمد يا عسرة غير عسرة غير وراين ندخل نجري شيء مثلا أبي عمر تغني عسرة غير ولا عدمي أخي طيب أنا عسرة غير إذا نقص مركز عوادنا نودات راس حمد بزبلة نفسنا كده بره يا حدي مركز مركز يا أخي ده ما حد ما يتركون ودي ما عاري رايم ما تقص كده بره ها كل سو بجولة مساقة بلعية مساقة غير ما قاعد كده أنت مع قرار ده وقريب من نقاني يا لما صار كسالنا بيت سبب تكون اللقي أبي أجي أخذ نبري يا بيت سبب تكون اللقي لا بلي بينا يا ريلي حاسولينا وأنا كان خافا بيت سوفين هو مرة أوه يا بزوان نقدر نفعل نقدر فيه بالله مش الله سمعوا قرصي كذا بلا بوتي تحني كذا بلا الله شوية أفناك وين كمبري أنا قرب بالاسم لك كيفية أتعرفت أبغى كذا أفناك أنا حدي دمثل الله قرب يا لازم تهارر ناي قاس يلو تهارر غيم ده ما بعد تقوم بيا راح البارون تدلو نعم مش في تاخي يا في تاخي لك كذا قرب عارفين كذا ما شكر ما أدري رايا وين دك أشوف كمان دفع لفاخ أبي أخذنا ورتبادي طلع أخوان وددي ما عارف لا تاسكا غير وددي ما عارف أيوة لا واحد وددي زعلت متانا مالتي لا تابقر تبيرا ولا دا كيتا أنا أجي أخذنا فلو ولا فلو والواسكيا فلو والوايعوات هذا ما تقول لك أكاونتنا قال ما لقيت عيطونا تبغى فترة لا باللي بيك المحجي قال ما لايف كيف تفتير هيك فني ناس واحد كل شيء يا وري المسين غير ناس كتحت عيد مسلا تعداد هذا نقول له تقدر نعرف وقتني ورينا لك على عتنا هنا يا وري سيدهم لي ماشي يا تعرف حافظ امبرات كي جس ايكون ناس كيف ايكون انا طيب كما انت من اجازي قاعد يقول جزاي خفت عندي انت ترى مريك كيف فلدا تلاقي فولو يسزين اوكي فولو سلدني مركم على بقوم من انا محل فينا بالفولو لكني انا اركم على فولو اذا كان صار فولو باقي اوكي انا من سركينا طوال رجع لك لو قال دي ما عارف ثانك يو يا ابي اجي اخذ نبري نيوزيلاند هولاند كنا يرجع هولاند عارف يا اذا ودي ما عارف ابنا هذا ما عارف تيجي تسدل كاي ولا حدا عندي اذا غنتي يزور اذا اللي هو شقري مثلا كي كنت اطلع عامله خوفي كنت اطلع مثلني انت من ما عارف ها انت قلتي كي كنت اطلع مثل مثلا زحمه سياسه حلباني ودي ما عارف تصور سنن تصور مراد بالله مالتي كلمه كتصور مراد بالله
انتي ما عديتها ها سكبنا قابل ولا ما عارف ولا سكبلا ولا سكب ولا كنا يرجع بولا أبولان بالقاش يكونتن بالقاش يكونتن كمان بالقاش متخانير كاتبي كده كذا أبي جروب أفنى قاش متخاب ناي جروب مثلا واساب متخانير كاب بيس كده هو عادنا شو هذا نقول ملي جروب يتيوم من نيروم يا هولندي أتلا هولندي أو ترى هولندي يا ترى هنا السلام ترى الناس بوي كمان تتحايل داون تداول لا قال ملا بجوا قال الفرق وين ستارو من بلاد يا أنت ولا ذكي كارنا ولا حاجة ولا لا خسارة من الله لا يفهموا صدق كان جم أكلك حراي ما بالله تتنجوا وين ستارو كل الناس زعما ولنا توصل الأمر ولا عادي تردنا هذا ولا عادي تبلغ مالهم ولا عادي نجا بيدا قال ملا قال علنا ولا نورمال نرت من دوالك كمين يرو سلقة تساعدني سلقة تساعدنا ولا أنا سيد قال سيد سكر إني سيد قال تصدق كل كنادي ما يتحسب كلي أنا سيد كاكو ده سيد تساعدنا دون الأول ما أنا عندي سيد كا الرجال كان كم كلو لا كمان سيد بعد يا بزوجنا كم هاي بحال نقول ده معارض رأيك بوزن ده عارف ولا تقول أورد هم ده ولا لا غي ولا ما ردي نقول تالي أنت عارف وين يجين ولا مسكاد السب ما ردي ولا مسافر عليه بنا ولا مسكاد السب أنت عارف وينه بوزي أنت عارف الضرائب كبوزي دوار نقدر عبلا متى عندي غيرنا هاي بحال نتبادل شيء أنا ساكت ذكر أبي هذا نقدر سافر نيجي الحمد لله ما ردي Thank you, brother. Thank you, sir. Then I'm getting ready. ما على القدر من قمنير بجوا قدر ملأ سكخاتي زعل الله قال عندها دواء الله إن شاء الله هاي لكي ويكترتني. قومي بهن جالسة الحا. brother معاري اللي هو thank you. حساب موديل حساب. أنتم موديل قاري في قدر ملأ ترى نيجي لا يفوتها قدر ترى حسد اللي حساب. كذا حجاوز كذا حلقامات كذا يود بعد يمكن ورب برز ولد دحان ولد من إسق ولا سيد دام لنا أغلب برا ماشي كيفي thank you so much everybody كلها غمارتي كذا حبة كذا نازكا فيديو thank you so much كلها غمارتي thank you أكاني كلها غمار يا هو أنت باركا ده بيريا ماري تانك تانك سماي بارعود هو هذا حساس كان زارب سمعني حجي ما انت تبع لنا حجي تداول لك احنا حاجه قد ما بينا لا كثر من نداول لنا ان شاء الله خبر عليك لذا الاول سوري كنا يقبل وبيان سي اكيد داش غير كنا كمل مش قالوا هو كم حجي فوتون نركي ولا انا غفتك نفرغ يلا بلا تدلل نركي المصاي ولا نورمال كم حوقي ترين نركي ان شاء الله انا مجمرتها كم حوين غير كحجرين تفكرك عليه وين ما ما قاي حج فكر كني حج جنبك فور مارتي ما كنا حجي فكر كذا دلنا نقدر إن غلقي ها هذا صحوي وعوني أصل نركي مالتي هذا ثلاثة أيام كونغرا جنبيرم كفاميلي حجي تعطى غني تيو حاتي حسبنا عاود كور فاميلي كونغرا نبالكم قدكم تقول كيسالتنا كي غنا عنا وانا نقدر كيبلنا تقصدنا له حسب لماذا موديل معك سد لي الله لا سبت بالي نوتنا هو بس مش كذا قصد لي صنع قال لا زواي حسب صنع ولا مش بقدر ترى خبيه لا كان ملا عاطيهم كان ملا كم جيم قال تصدق جيم عجب جيم قال ملا تصدق تتفطر قد محجي يا قبلك الله بلبي انت انا كذا يفرد امانه بين اتحل في نركلا عندي ده كان يرى تاتقر فاميل كلها تاتقر لا تدي معي تاتقر ما حلال فينا مالتي كم زبر كي خليها فلو باك سلدي من سكول كده مو معلم موديل كده ملزي مساي عطوان كلن انا على مجا كده
هي أتت سلسلة قلوتي شلشكين قلقلة ما بالله وطاطا حركة أنا ما برادر يا دهان كم ساويكا زقبر نقر قواني يلن أسوي القاري إيغا ميزين قاي قواني ردي قا ميزانة ود سبي سب وين كان سبي عاد مزرعة حكرا هذا كمي أنا سبي سخات مزنني على غوالدي أنا لو قال 5 سنة لا عادي سات مزن لا أنا مزن قصير قاي قوان قبل لا فرفت بانا قريلا رقاقي غاي ما سيتي غا يعرفك قال مل هدي إلكا حاسبك مرمير قاي ذو الدولة تبرقا قويا يقول ودني معارف تابتاقبرنا تابتاقبر هتمودي الحساب نصلحي يا أنا كي مودي عليك كنا قرنا لنا عمد مولي أنا حد الجوال جد له زيتي ما برادر ما كينج ماريا thank you brother معنا thank you brother والبارون إياه هاي معاك والبارون دي قبل بغني ده أنا هنططني هنا أنا والقشوار كافي قال شامكو يا قال اوكي شامكو ودي جوكان سي ود حد غيا يا اخوان انا خايف يسحبلك بنيشا ودمن وجوكان تفتن مالدي والله يزبال ابودي اديو وفلتني انا اوكي وش شامكو يا اخي يا افتهم ان شاء الله زود اوتناك أبتان كنا يتعابك مرتدى بدأ دعرت ببارن تقد قاعد متغلا وتغلا هذا من الحين أنا قاعد حمس على الجدات أو نيشة غلا غيا بعد ويا تنا تاجي تقاتلنا هذا اللابو ثانية كم تقدم توتير كان تبيت مرتدى كان قد غلا يا ليه تبهل الأسماء يا عيفنت كوان بعرف شو ما قد قاعد وتغلا غاري ولا نبارن توت كيد كلا بعد بين ناقله أنفل. أنا ما أقول على ذكريات من قطعين. ولا عارف مالتي. أوكي يا. عايز ذكريني مالتي. أبي شامو كولا وساج. يعني أبغى ذكريني. أنا حاصل كذي. قال كنا عمد كلا غادي هو كبير ترى. كيفي. ها؟ 5 عمد 4 عمد. كنا قال كذي ولاد. عمد كلك عندي. عمد قرقي محجي هو تغيه والحمش عمد كله غدي ده دوت عمد تقر شعبي انا يركز كله جديده تدل الله اكبر انت ياخذ لنا غي قال لي معاري اردا كل دي وحفا بجها هذا رداك يا كده يا انا قال الحمش عمد دوتي أبسدتي نير ترجعني سدراي معك. أبي بوتها ما أبسدت سابي أبي ولا نسكني قل. ما عندي بارد. أوكي عم عسكر. أم عسكر يلا. حجي يقول كنا عم تلقي ترى لحدني غمار هذا تلقى صح. إسراء ولا كا. إسراء ساقول كده هذا فوتو في السواد حصلت عم شجر على ترى إنك قبليها أكاونتها تعتوقع. ليش تعطى أورد داي ولا لا؟ كم يقول داي؟ لا حتى أصلا ما تجرى له حتى. لا أنا حاسس على حاجة حاجة يجبل ورزنني تبغى حاسس ما حاسس أنا حاسس هذا وريد ما له يا جماعة قال كذا شيء كورة أنت هذا أوكي يا تقول ده ترى ما لو باي دوي كل ما في جهني نعيد حسابنا من يوم هذي جهني نعيد من أنا نبغى هو كندي هو كندي تحسي إيه ده كارك تقول تباريغا عصرت ما حدا غير كله كله بايزوي لو زحت فوتو سواد مالد عصرت شدش عصرت عم شو له كاول لعل سيل انت عدمه كان عصرت شدش ولا عاقي بيش حجر سخص عبد الفاميلي تنبر ولا بينغي بيني بلي انت قال بلي ما متغي سدرا غدا بيلو مالدي إثيوبيا أو تبي عاد سوالو مالدي ولا معسكر يا اوكي بوي ورا مو حاجي بروسس قال ما تقبر له مال غدي فاميلي تكاني اوكي ما هم يقول داي سالت الله
مازر فازر بحد الله ما ردي ولا مازر راح يا فازري يلو هاي بيلا صبا بزغنا يا أطبعان يا تقولي لا أنا يا صبولي لا قبرنا ها أبدي جبتوا من متى متجري إن شاء الله بروجرام على كذي ويدهونه تعال سرح سرح حلو ويكني إن شاء الله ولا حزانا أقول حلو الكيات ما تنتجتوا لا أنا سكزانا كأكلي ليه كنت قرر كذي تكتب قبل تبتي أبزي كل ما جلوت بعد كده لايف كاب تخفت مالك معافش أو تري تقول لي كل سنة ندري هذا ولا بلي بيعغلقي معافش أوي بيدو خفتكي كاب تجمبري لايف مالك كنت قرر هاي نوع حاجة برا حاجة جنجر الأي بالعيد الكبير يا صبوي بعزوي يا كونغرات أطايا تاي كونغرات تاي غامسي مسقوالي وأتاودي دم قطعت يعني غير تغطي عندي كم يغي ماشي قطعت أنا حاجة كونغرات أنا زود ما فاهمي لا تابتاب كذا تابتاب ورد بيرة تابتاب غورو تاي ما عادي ودي مذكرنا طاقة العجيب همي ها تابتاب غور كلها تاب ولا تابتاب غور كبرتي همي ها شو تقومي كبرتي حفظ في البلد هذا يا أفكارس يا كلو لا لا كبرتي كله تاقة دار دلنا أنا قرر سيجد لنا دلو قاري فلوتي ودخلنا حمد مهانو هنرينا كاتفرو أقول سكات أقول رسوم سرعنا يو كن مزمينا شيء بعنا هم دارو وينا أبي في منيغا رصح إرتراو قال في اللغاسي منيغا مونتنا تاي مونتنا دود جايز دود رصح إرتراو في اللغا قال اللغاس منيغا مون يا إرتراو ده من قسمر وده ده معارة حلم بريا إرتراو ده تغادر اللغا لوا فكر حلال نتصقم ديكون هرداغا نتاديغا كفي إيوا ميروا أبعدا هرداغا فتحين سلامن علني إلا تعامل درديغا نيرتراو قتلمونتو عللا إرتراو دا أنتا هاد دار دل عبرده نديغا نعغان دمركا دل إرتراو وندي نتم دربا كزارو ديكولو سبات نعوم كتكا عقوم تولم أنا تاطع أنا ديغا عبرده نا إرتراو مقدي نا إرتراوي حقي كنقرقا غيلي أدين هاقورون أسقيب وخرداغا فكي مسولي نديغا كموديو غوري دريا زي حقزا إرتراو قنديل كهاتو زاربا فرما يقولن كبرتي معاري أبدي كوبيا هامتي غالغا إذا غزا تاتا معاندي غزا إرتراو هاني تدربش كا غايت غاون أو كوبيا غافاتا غايت كبرتي كي تدربش دربش أبو زحنا قريد فتان تبت كاد متي خمدي تبلع برادري معاري أغلى كاد في خلايك تتقيم كاغني اتتعبا بيانا نهاية ديغا نهاية بوان تبقر هنگر سرخينا مارتي اتنات كا هيوت تبقرنا كنزارة بالكينا مارتي thank you بايزوي مارتي من كاد زي تبلنا حجنا عنا مارتي تكاني thank you so much thank you ومن تقل سيح بدو في الفرقان ويرسي هذا ده أنا أمرده نابع ما أني قبل لليو ني أرتراوز كترفا يقبن ني أرتراو درديقا أوف الكا ميقبي ديغا ماي ديغا عراد ديغا غزا ديغا شاور ديغا سامنا ديغا أومو ديغا كله خد قربان لذيك باقا كم ديغا بغبري غا تقبولا بغبري غا تقبل كا إرتراوي بغبري غا تقوم تاخد حلوة لذيك باقا مناد سويدن بركات اللي دعالم ديها برو دا إذا تارد اللي تارد دامني ديام قد دي معاري إذا ردام دل عادة قد سوا تابتاك بورد كما فامي تابتاك بورد يقولوا يا كم زي قال ملا تنزل ربط ملحسنات فوتو يقوم بتا كيب لكم أنا رؤوسكم سكاب زحمكم أقرهم قد سكاب لكم قطكم بغيلي أنا أبلك الله أبرده كبير كان تخبابير كان على غانا عايزة تنقي فاني ودي غالا غام على دي يرديك اقري خاص سكاب قد كتب لك أنا هو قعقها غيلي دكا زي برقها حدرقها غيلي بدا ملحسي بدا قرب لك هذا الله كنات حجة كذا ملعب باكر كنات توريفي بملعب هذا لو كنات هذه أب سوشيال ميديا مالتي كابتن قدامت ملعب لو كان كابتن قدامت تسعير زي فلت سعر سب كان بملعب تاتا ما عندي أربعة ثلاث ودي غلقة كتصفى ثلاث رعات جرجا كابتن كوبلينج ور مسبكة تابتن كوبلينج ور
ودي غالنا thank you أطعم من دلايا قال ما كان يقبل ده دامس كما فاهمين عوضنا أسق حد طوط أسق وطعنا حد طوط وطعنا من أول عاقني كشي فاقد بلي مالتي حد طوط أسق وطعنا أكاني برادر معري فلباقي ما برادر فلباقي لك قالوا thank you أطيع أروح 4 سنين فيها والقى شاي كورزن فليتا إياه يا حكادا فليتا دا كاردا ودري معاري فوتا قداي بنا عفشاوي حجينا تراقبنا يا كازو غنا تكون إرترا وطرح تكون نعي أقولي ودي غلغا كازو غنا تكون إرترا وطرح تكون تاي قالكاش غنا أيقونة ولا حاجة نجا إرترا وطرح نعي أقولي 4 سنة تغورتي ودي الله تاي كم دراسي زبالة قريلا ودي الله ورثي أتا ودي هزباوي جنبار أتا ودي هزباوي جنبارا ناتكاو سيرا ودي معاري كابا فري زبالة تعالى هابا فري نهزباوي جنبار كبري يبلين سخا مارت أنا مالتي أنا مالت كسخا مالتي عبرتي إنكو دعاركي معاري كمين رخبك أكبر منسي حدا أكاد لا مالتي يا أكاني تنك سما برادري معاري حاجة قوزك حاجة قوز كلها دنقلية I know تون تغيلك ولا عنك ولا عصت حمش عمل ده دنقل لك ولا غميغي وقت خمسة عاركني ركض أقول معدي يعني نورمال بون كيد مالت دنقل لي غير فانا يبان عاركني ركض أنا برنا أغلى الله أحس محجوز المبدأ هولندا عموني عين عموني كذا استمني ده ولا عدلي أو قال لي ما عارف ها كحال فلت تبد اللهم مريا ناب شجرن ناب كفاءة قاعد تدل بدني معارك كحال فلت اللي أنا ده كل الحضر يقبر ناب رايك يقبر صبي يوت ينزل ده نمبر ناب يسربيه ناب كار شجر قال لي معارك ندا تدلت كده بلاد كيف تحقيق قال ملا سميت عاقل كيف وديك مسيحي ويسمنا أقول هذا مشكلة أنا تاني واحد وده حصوتي يا أتيتي كيف عارك يا عارك الله ويا تفضل يا تقطع ماريغا من دلا يا دانيتي ينك سما برادري معاري كوين الويس قدفا أتا ودي نادي كوين يا قدفا أتا ودي أول وده ده معاري كوين كحزل لي يا كوين قاعد اللي قبرتي ودر مع عمت وتقول حسن شو من عمت كم يقولي كواسب دخل أقول هذا نورمال بالي لما قال دماء أنا ما يدسته قرب يود الرعية يود تفلت كافي ذلوا نبي يود تقبرني سبيت دلني أنا كم تريني كمان نسوغني ولا عقد اللغي أنا بزوج هو تري كرده أنا بلي عم بلند مقام بالي كنا عايزة ممكن نسمعها أوكي بلي بعمل تغير هو تري غمالتي ما متبولوكو قال ملا تتحيزو دي تنقط وما قال ملا تحت عقله أسود جارت تتحيزو يا هو تري خيغي هو تحرف كيغي حتى مالتي رديك نعودي حلف كده عطونك جد هو دبالي راغن أبتي هو بحج نقطري غدنا ورد اللغي أبتي واكا قال ملا زي كمان سو حلف كده غي يا رب نتاتا تفرح أنا بس قفرح يدل قداي تبي غنا نسوا تفرح نعم لا فرح حكوا وانك تدارب داري ودري غدونجي مع عسكر دار تنرجي قال تنرجي لي بعد ما تيجي يا نقول نجارات هو تري إخي حليف هذا سيدي كله تفتينا كله كان حليفات هنمل توانا حليف كه تقول لك كتاب بلوكو حليف كه ده الرجال جيني أنا طبيعي رجع علم سامي نقول لك ده ما عليه من تقبلكم تقبلكم ده يا واكا حليف كه ده قطع كده غير يا وناس بقول له كده سبحان الله غير طبعا غني وانا مسوا غيبت انا نظر دلنا نركل عركت معجي وين مع عسكر ويا قال ولا عبد الله خي عد قال يا ابريت كاي ودي معار يا مان يا طاطيتي اركي يا وبي جت اركي كميغي يا زربي اتحفر ده بس قوطنا ما فاهمي حنتسك حنت برابورنا أبارا والناس كعان. بقول الله ترده قطعيني. بابا. بعفنت قوي. بلا كي تايد بلا للشمكي بجوا. أقول لك
هذا ما عنده مسقالو يقاطب حدنا لو على لغبان ونحن شو بدنا يتعبوا كنا غير يسمعني لغاية عيني فيصلي انت تنبر لما تصحى تنبر يا بس طيب بالدرجة انت نعناس جايز ده بس كمان فاميلي ده ما نعناس فرس جفتي ما فاميلي ولا انا عنها فرس جفتي بملغة تحققت كلها غمارة بملغة تحققت فرس جفتي يا ما فاميلي كلها تحققت ما فاميلي بليز حد سرد يا تشعر كده نمبر تايد عن قبل ده يا ده بقاس كلها غمارتي أضا أضا بوستك صدرت إيه هيدا قلعة فلو من السلي ها هل كان قبرتي أضا بوستك صدرت إيه هيدا قلعة فلو هيدا قلعة فلو من السلي إيشي أوكي من السلكة تالو يقول له قبرتي حلف كان تبع حتى عايز ده اللي نعم فلو ولا كان له وانا نقر كنا يدلنا ام سوري على حسب كده ولا نعم هذا تقول بلا حاجه ولا دي معانا زبطه قداي بالله نعاي كتشكلنا ده عايز لنا قبرتي ترى ريقا فلو باك ملي سرقال له بوشتك وانا نقر كسدلت وانا نقر على ملا عايز لنا قبرتي يضربنا عرقي بحال غير ايوه بحال غير ودي والله اقول له خذ وانا ده لكني بس خايف انت جدا هو أعطاك فتحة إيه وفتحة ما عسكت من العيخان يرجع ولك فتحة سواي باللي نالت قد فتحة داي ما حديد هم لغا نالت فتحة سويت هذا عرقي معرف أعطاك فتحتي إياه متى أعطيتي يا حتى أقول ما فاهمين أوتونا نقدر أوتونا ما فاهمين عندي كذا أوتونا ذا بيرة ده منونا حاجة ذا بيرة كلها ده ما تكاني thank you so much كم علمي thank you so much ده ما جالس كلهم حاجة ذا بيرة أنا عايز فولو بول أنا كلهم فولو بول معي نتاقى فولو بول ده ما جالس تبيذا thank you so much يا ما مسكنوا هنا كلهم يلا جايز يلا دائما ترى دبت ولا عسم عدل له عيني دي ولا اذني دي ولا تاي لا اذن خاي يا اذن خاي قاطع عيني بحقي يا thank you brother يا معاري thank you brother